الملاعب ما بقتش ملاعب، ازاي اتحولت استادات كاس العالم لمدن ذكية بتتحكم في كل شيء؟ تخيل معايا المشهد ده، 80 ألف مشجع داخل استاد كاس العالم، الناس بتتحرك، بتصرخ، بتجري، بتحتفل، لكن في الخلفية في نظام ذكاء اصطناعي عارف إن الزحام هيبدأ عند البوابة رقم 4 قبل ما يحصل ب10 دقايق، وفجأة رسائل تتبعت للمسؤولين، الكاميرات تتحرك ومسارات الجماهير تتغير حتى قبل ما الناس نفسها تدرك ان في مشكله. تخيل كمان ان في درون طاير فوق الاستاد بيراقب كل حركه، بيحلل الوجوه، يتابع التدفق البشري ويرصد اي جسم غريب وسط عشرات الالاف من الجماهير. لكن الحقيقه اللي ناس قليله بدات تلاحظها ان ملاعب كاس العالم 2026 ما بقتش مجرد ملاعب، لكن مدن ذكيه عملاقه مليانه كاميرات، حساسات، شبكات مراقبة وأنظمة AI بتتحكم في كل شيء تقريبا. متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في قناة سوبر AI ترندز وحلقة جديدة من سلسلة AI سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية. السلسلة دي معمولة للناس اللي بدأت تلاحظ إن الرياضة ما بقتش مجرد رياضة، وإن الملاعب اللي كنا نعرفها زمان بدأت تتحول لأنظمة رقمية عملاقة. وفي كأس العالم 2026 احنا مش بنتكلم عن بطولة عادية، احنا بنتكلم عن 16 مدينة في 3 دول ومئات الآلاف من الجماهير بيتحركوا يوميا داخل منظومة ضخمة جدا لازم تشتغل بدقة وسرعة وتنسيق لحظي، وده مستحيل تقريبا من غير الذكاء الاصطناعي، لأن الملاعب الحديثة النهاردة ما بقتش مجرد نجيلة، مدرجات وشاشات كبيرة، لكن بقت شبكات مراقبة حية، كاميرات AI، سنسورز، وأنظمة تحليل لحظي ريل تايم اناليتكس، وتوأم رقمي ديجيتال توين لكل استاد تقريبا. كل حركة، كل صوت، كل تدفق جماهيري بيتحول لبيانات، وفجأة الاستاد يبقى قادر يتوقع الزحام، الخطر، وممكن حتى سلوك الجماهير نفسها. لكن السؤال المرعب هنا، إذا كانت الملاعب نفسها بدأت تتحول لأنظمة ذكية، فإيه اللي يحصل فعلا داخل الكواليس؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. زمان الاستاد كان مجرد مكان الناس تدخل تتفرج فيه على المباريات، لكن النهارده الاستاد نفسه بقى كأنه كائن رقمي حي. في ملاعب كأس العالم 2026 آلاف الكاميرات هتكون شغالة طول الوقت، مش بس عشان تنقل المباراة، لكن عشان تراقب الحركة وتحلل الازدحام وتفهم تدفق الجماهير. أنظمة الكمبيوتر فيجن الحديثة بقت تقدر تتابع اتجاه حركة الناس، سرعة التدفق، وأماكن الاختناق في الوقت الحقيقي ريل تايم. تخيل معايا إن النظام يقدر يعرف إن آلاف الجماهير هتتكدس عند بوابة معينة قبل حتى ما الزحمة تبدأ، وفجأة الذكاء الاصطناعي يغير مسارات الدخول، الإشارات، وتوزيع الأمن علشان يمنع الفوضى قبل حدوثها. وده لأن الاستاد الحديث بقى عنده نسخة رقمية حية ديجيتال توين، نسخة افتراضية بتحاكي كل شيء بيحصل داخل الملعب لحظة بلحظة، عدد الجماهير، درجات الحرارة، حركة الناس، استهلاك الكهرباء، وحتى احتمالات الطوارئ. يعني ببساطة الاستاد بقى بيشوف نفسه. لكن المفاجأة ان الأنظمة دي مش بس بتراقب الجماهير، دي كمان بتحلل سلوكهم. كاميرات AI الحديثة تقدر ترصد أماكن التوتر، الغضب، التدافع، وأحيانا بدايات الشغب قبل ما يتحول لكارثة، وفجأة الملعب يبقى قادر يتوقع سلوك البشر. لكن إذا كانت الكاميرات بقت بتشوف كل شيء داخل الاستاد، فماذا عن السماء نفسها؟ في مونديال 2026 أخطر عين داخل الاستاد ممكن ما تكونش عين الحكم، لكن عين الدرون. طائرات صغيرة بتطير فوق الجماهير، لكن اللي بيحصل جواها مرعب فعلا. بعض أنظمة الدرونز الحديثة مربوطة مباشرة ب AI Security، يعني الدرون مش بس بيصور، لكنه بيحلل الحركة، الكثافة، والأجسام المشبوهة. تخيل معايا المشهد ده، وسط عشرات الآلاف من الجماهير النظام بيرصد حركة غير طبيعية، وفجأة الدرون يغير مساره ويقرب من المنطقة. في أقل من ثواني النظام يحلل شكل الجسم، طريقة الحركة، ومستوى التهديد المحتمل. لأن أنظمة الأمن الحديثة بدأت تعتمد على Predictive Security، يعني منع الخطر قبل حدوثه. مش بس كده، بعض الأنظمة بتستخدم Facial Recognition، يعني كاميرات AI تقدر تكون قادرة تتعرف على الأشخاص وتتتبع تحركاتهم داخل الاستاد. وده يفتح سؤال مرعب فعلا، هو احنا داخلين نتفرج على مباراة
ولا داخلين لأكبر نظام مراقبة جماعي في تاريخ الرياضة؟ لكن رغم كل ده الحقيقة إن الملاعب الذكية مش هدفها الأمن فقط، لأن في الخلفية في حرب أخطر شغالة طول الوقت، حرب البيانات. إزاي يتحول الجمهور إلى بيانات حية؟ إحنا فاكرين إن التكنولوجيا داخل الملاعب هدفها التنظيم والأمان بس، لكن الحقيقة إن الجماهير نفسها بقت جزء من النظام. كل حركة، كل صرخة، كل احتفال يتحول لبيانات. أنظمة التحليل الحديثة بتدرس إيه أكتر لحظة رفعت الحماس، إمتى زاد التوتر، فين الجمهور كان أكثر تفاعلا. حتى أكشاك الأكل وشبكات الإنترنت وتطبيقات التذاكر كلها بتولد behavioral data، بيانات عن إزاي بيتحرك البشر ويفكروا ويتفاعلوا. وفجأة الاستاد يتحول إلى مختبر ضخم للسلوك البشري. مش بس كده، بعض الملاعب الذكية بدأت تستخدم AI systems لتحسين تجربة المشجع نفسها. يعني الإضاءة، الصوت، الشاشات والإعلانات ممكن تتغير لحظيا بناء على تفاعل الجماهير. لو زاد الحماس يتغير الإيقاع، لو انخفض التفاعل تبدأ الأنظمة في رفع الطاقة البصرية والصوتية. يعني ببساطة الاستاد بدأ يتفاعل مع البشر كأنه كائن حي. لكن السؤال الأخطر هنا، إذا كانت الملاعب بدأت تفهم الجماهير، فهل لسه الإنسان هو اللي بيسيطر فعلا؟ هل الملاعب الذكية تعني نهاية الخصوصية؟ أكيد. الأنظمة دي ممكن تخلي كأس العالم أكثر أمانا وأسرع وأفضل تنظيما، لكن الحقيقة إن في سؤال مرعب بدأ يظهر بقوة: إلى أي نقطة ممكن نقبل المراقبة الكاملة؟ لأنك في المستقبل ممكن تدخل الاستاد فيتم تحليل وشك وحركتك وصوتك وسلوكك بالكامل، كل ده باسم الأمان وتحسين التجربة. لكن تخيل معايا لو بقت كل حركة وكل تعبير وكل رد فعل يتم تسجيله وتحليله، هل وقتها هتكون داخل ملعب ولا داخل نظام مراقبة عملاق؟ المشكلة إن التكنولوجيا دايما تبدأ كوسيلة راحة، بعدين تتحول تدريجيا إلى بنية سيطرة كاملة. ويمكن بعد سنوات قليلة مش هنبص على الاستاد كأنه مكان للمباراة فقط، لكن كأحد الأماكن المليانة بالبيانات والمراقبة على الكوكب. وساعتها السؤال الحقيقي مش هيكون مين كسب المباراة، لكن مين كان فعلا بيراقب الجميع. في كأس العالم 2026 الملاعب مش هتبقى مجرد ملاعب، لكن مدن ذكية حية تشوف وتحلل وتتوقع وتراقب في الوقت الحقيقي. وفجأة الجمهور يبقى بيانات، والأمان يبقى خوارزميات، والاستاد يبقى عقل رقمي ضخم. ويمكن في المستقبل مش هنروح الملعب علشان نشوف المباراة بس، لكن علشان ندخل إلى نظام ذكي يراقب كل شيء. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.